j'espère que vous allez bien. Alors, on est comme avec une nouvelle vidéo comme vous voyez le titre. Cette vidéo demandez-vous مني بزاف surtout après ما تشوفوا les vidéos تاعي تقولوا لي le fond de teint تاعك عجبنا وشنو هي la couleur وشنو هي la marque. Bon, avant de commencer نقول لكم بلي les couleurs انا راح نعطيهم لكم، يعني les teintes راح نعطيهم لكم، mais ماشي forcément يعلموكم. peut-être نتوما كما يقولوا وجهكم بيض عليا ولا un petit peu plus foncé، mais اللي تشوف بلي عندها la même couleur du teint تاعي ça n'empêche pas de tirer la même couleur. Donc كي تروحوا les magasins c'est beau généralement des testeurs ou تشوفوا les couleurs vous appliquez en fait حنا on a tendance n'appliquer هنا شويه الفون دو تان باش نشوفوا اسكو يولمنا alors que non généralement هاد la couleur تاع لا بو تاع اليد هنايا تجي شويه بيضاء علينا si vous remarquez. Donc c'est faux لو كان تسيو هنايا الا قدرتو ديروا une petite goutte هنايا ولا هنايا هكا وين ما تبانش باسكو بتاتر تكونوا ديجا ماكيي. دونك ديروا une petite goutte هنايا و vous tapotez ما تمسحوهاش ديريكت باسكو لا موتي تروح في صباعكم. Donc vous tapotez juste comme ça ومن بعد تشوفوا اسكو توالم لو تاع تاعكم ولا لا. Donc voilà, c'est une petite astuce باش تشوفوا la couleur اللي توالمكم. alors حنوريكم الليكيد والبودر. الوغ نبداو بالليكيد. عندي هذه تاع كيكو سي يونيفرسال فيت هيدريتين بس ان فون دو تان هيدراتون. هاوليك جو فو لابروش باش تشوفوه. الوغ هدايا كي شريتو جو me suis trompée في لا كولور مي ماشي انايا سي لا فوندوز تاع لو ماغازان تاع كيكو. عندهم تما لي لوميير très blanches و يافي دي لوميير بارتو. دونك عطاتني هذا لو نوترال 40 alors que normalement يلازم لي بيج ولا بيج روز ولا روز بيج فوالا. مي بون سي با غراف عندي ان فون دو تاع يجيني بزاف بيض بارفوا نخلطو معاه. دونك فوالا مي باغ كونطخ هذا لو كان تشوفوا لا كولور اللي توالمكم il est juste top. لو بري تاعو هنا sans le solde يدير 11 اورو ومن بعد في لو سولد يحطوه جوسكا 7-5 اورو انت وزهرك فوالا. مي في الجزائر جو سي كي لي ديسپونيبل يجيبوه صحاب الكابا تصيبوه عند لو ماغازان كاليكسا اللي جاي في البازار تاع طيبه في بن جراح فوالا. لو دوزيام فون دو تان اللي هو هذا لوريال باريس سي انفايبل 24 heures mat هذا فوالا. دونك هذا il est juste top. هذا لا كولور تاعو سي لو 20 ساند. دونك تصيبوا بزاف لي كولور فوالا تصيبوا لي شيفر يعني الارقام وتصيبوا مكتوبه قدامهم وشنو هذا ساند ça veut dire sable لا كولور تاع لو سابل فوالا. دونك لا تكستور تاعو elle est moyenne و لا كوفرونس تاعو زعما elle est juste هاي كيما نقولوا اوت كوفرونس. هنايا راهم عندكم لي زانديكاسيون زعما بلوتو تاع لا كوفرونس تاع لا تكستور هنايا اي فوالا زعما يورو لكم وين فريمون تابليكيوه. الوغ هذا سان فون دو تان تاع اللي عندها لو فيزاج ولا بلوتو لا بو مزيته يعني تاع لا بو فريمون غراس باسكو il rend vraiment la peau mat surtout هنا في لا زونتي يعني في لا زون وين تزيت بزاف الوجه. هذا جو فو كونساي فيفمون حتى اللي ما عندهاش لا بو فريمون غراس تكون يعني ميكست ولا بو نورمال تاني ننصحها به باسكو علاش كي ديروا في لا جورني ومن بعد وجهها ما يتزيدش والفون دو تان ما كيما يقولوا ما يبوجيش كامل. سكي بيان سي كي تحطوا شويه انا ندير كلكو غوت بارفوا 1 2 3 ميم با ولا 4 غوت c'est bon. Il me couvre très bien يعني نمشيه rapidement. والحاجه اللي مليحه اللي فيه الاخرى اللي هي انه كومون دير يعني ما يتحجرش في منطقه واحده كي تمشوه يمشي تري بيان ماشي زعما لو جور تاع لي فون دو تان اللي يمشي غير هنا من بعد هنا يبدا يتحجر نو. اي دو بريفيرابل تابليكيوه افيك ان بانسو ولا ان بيوتي بلندر ماشي بيديكم ولا فوالا. alors le troisième fond de teint اللي هو هذا تاع فيت مي مايبلين. alors هذا ما شريتوش اللي كان اليوم يتبعوا لاشان تاعي شوفوا بليك جو لو ريسو كوم كادو كي درت لو سواب افيك لا يوتيوبوز يو اس اي ساراز ادفنتشر اللي هي سي تري بون كوبين ا موا تكون في كاليفورنيا. دونك كنا قصرنا وكانت هضرت لي عليه بلي كي بيان اي تو وانا كنت قلت لها بليك جو لي جامي تيستي دونك بعثته لي. C'est le numéro 115. La teinte تاعو هي Ivory. On a généralement les fonds de teinte de Ivory ou la beige rose ou la rose. Voilà. Donc
normal to dry. هذا تاع لابو العاديه حتى البشره الجافه. دونك هنا عندكم تصيبوا في لي فون دو تي تاعهم مكتوب لا كوفرونس تاعو يكوفر تري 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 بيان، يشد توت لا جورني. الحاجه اللي ما عجبتنيش فيه انفا ماشي فيه يعني لو باكاجينغ إلي بيان، مي الحاجه اللي ما عجبتنيش فيه سي كو شوفوا كيفاش يعني هكا وانتم تسيلوا. دونك لا موتي تاع لو برودوي شوفوا وين تروح، سي دوماج. Voilà, mais sinon il est juste top. Le quatrième fond de teint اللي هو هذا makeup cover تاع Dermacol. Alors هذا je l'ai commandé sur internet. كي كنت صورته في السناب شات وحطيته، كاين بنات اللي قالوا لي نو إلي با بيان سييناه. الفو فيغ اتونسيون البنات، لازم تكونوا تاكدوا بليكسي لوريجينال. مش تعرفوا بليكسي لوريجينال دخلوا سور يوتيوب وتشوفوا تاع لي شوفوا لي توتو تاع لي يوتيوبرز امريكان، تعرفوا بلي كون راهو لو فري ونراهو لا كونترفاسون. دونك هذا إلي جوست توب. سي فري كو يغطي كاع لي طاش، يغطي كاع لي بوطون، يغطي تحبوا تخبوا الخانه يخبيها، اللي عندها تاتواج يغطيهولها. مي إلي ترو لوغ، ثقيل بزاف، لا تكستور تاعو ثقيله بزاف ثقيل. دونك انا هذا نستعملو ناخذ زعما هكا كميه صغيره ونحط هكا زعما وين عندي هذوك لي غران بوطون. سينو بارفوا نخلطو مع هاد لو فون دو تان تاعي اللي كنت قلت لكم تاع كيكو يجيني ترو فونسي. دونك نخلطو معاه باسكو هذا جاي شويه ابيض وهذا جاي ان بتي بو فونسي، يعني نخلطهم كيف سا مدون ان ريزولتا توب. اون ديرنيي عندي هاد لو فون دو تان تاع ايف روشي مكتوب زيرو ديفو، فون دو تان بو بارفيت بيغمون فيزيون فوالا فيجيتال، يعني مخدوم بمواد طبيعيه ويشد 14 فوالا. دونك هدايا ما شريتوش من عند ايفروشي. هذا ايفروشي الحاجه اللي مليحه اللي عندهم سي كو كي تكون ما تشري عندهم تو باس لا كارت تاعك، وقد ما تشري قد ما تنطمي هذوك لي بوين، وهذوك لي بوين كي تلحقي ان سارتان مومبر تروحي يعني تشونجيهم كونتر دي كادو. فوالا دونك هذا كنت طميت بليزيور بوين، جو مي سوي دي نروح نجيب هذا لو فون دو تان ونسييه بوركوا با. بون هذا كي كنت في لو ماغازان يعني جي دوموندي لهذيك اللي تخدم تما في لو ماغازان لا كونسيير. فوالا سيات لي هنايا ان بتي بو، بون سيات لي زوج، سيات لي ان بتي بو ايسي ان بتي بو ايسي، من بعد انا شفت وراهي فريمون لي توالمني. دونك هذا اللي خديته انايا سي لو نيميرو سي نيميرو 100 هاوليك، و سي بيج، سان فون دو تان بيج. بون هذا دوك نفهمكم ماشي سي با فون دو تان تري كوفرون. هذا سي بلوتو ان فون دو تان تاع تو لي جور، يعني اللي تحب دير ان فون دو تان في وجهها بور تو لي جور وشغل زعما ما تبانش ترو باسكو بارفوا نديرو ان فون دو تان مي شغل كيما يقولوا تاع العراس لابو تاعك باينه بلي بارفيت اي تو. دونك هذا سان فون دو تان pour tous les jours, il est juste très bien. أنا ماكيي به اليوم la peau, donc voilà, je suis maquillée avec. La texture تاعو elle est très liquide, voilà, il est liquide. حاجة وحدة ما عجبتنيش فيه اللي هي شوفوا كيفاش يجي، ما فيه لا بوشون لا والو. دونك فيه un petit verrouillage، ديروا له هكذا يتحل، ديروا له هكذا يتغلق، ومن بعد شوفوا يقعد هكذا، ما عنده لا غطا لا كوفير لا والو. Donc je trouve ça un point vraiment négatif, mais sinon il est juste très bien. Les maisons Yves Rocher sont disponibles في الجزائر. Bon هنا في فرنسا يدير 27 euros وفي لو سود الحق 17 euros، mais انا قلت لكم ما شريتوش donc je l'ai eu gratuitement. Voilà. دوكا نروحوا لي فون دو تان بودر. دونك عندي هذا لو بروميير فون دو تان تاع فلورمار هاوليك، لا ديجا كملتوني حفرتو كامل مبقاش فيه بزاف. لا كولور تاعو سي نيميرو 197 يعني 197 فوالا. دونك هذا الي جوست توب. هذا رايح للغوز، الي روزي ماشي بيج، الي روزي. بلوتو لودور تاعو الي مانيفيك، il s'applique facilement sur le visage. ومن المستحب انه كي تابليكي فون دو تان بودر تابليكيوه
avec un pinceau. Donc تاخدوا le pinceau تاعكم, vous faites comme ça, après تنفضوا هذاك le surplus et vous appliquez sur le visage. C'est faux تستعملوا هذوك البونجات اللي يجوا فيهم, parce que هذوك يديروهم تمسحوا هكذا من بعد تحطوه في لابو يتحجر في بلاصه واحده, alors que le pinceau يعني vous appliquez partout sur le visage. Elle est juste top. Le prix je me rappelle pas شحال, mais je sais qu'elle dépasse pas 45000. Voilà. Le deuxième fond de teint poudre اللي هو هذا تاع Golden Rose numéro 50. هذا رايح plutôt للبيج, ماشي كيما الاخر il est rosé. Voilà, pardon. Voilà, هذا aussi il est juste top. اللي تعجبني فيه انه مقدمه ديري يعني ما تبانيش هذيك البودره في وجهك ولا محجره. هنا جينيرالمون هنا كي نديروا لا بودر نشوفوها هنا تحت لي زيو شويه محجره. هذا نو il est juste top. اذا صبتوه غير شريوه. Pour le prix je me rappelle pas exactement, mais peut-être يدير 65000 ولا 70000. Et en dernier عندي هاد لا بودر تاع Fit Me Maybelline. Voilà, numéro 130 buff beige. Voilà, c'est du beige. هذه لا كولور تاعها رايحه لو beige. استعملتها مي با ترو باسكو راني حابه حتى نكمل لي بودر اللي راهم عندي باش نستعمل هذه. L'odeur تاعها ما فيهاش une odeur spéciale. Elle s'applique très bien sur le visage où elle est très couvrante. Surtout إلا استعملتوها مع le fond de teint تاعها liquide. Donc هذه تستعملوها مع le liquide تاعها تعطيكم un résultat juste magnifique. Donc voilà, c'était ça la vidéo d'aujourd'hui. ان شاء الله تكون عجبتكم, ان شاء الله surtout نكون لبيت الطلب تاعكم. ولا عندكم n'importe quel سؤال خلوه لي تحت في لي كومونتير, راني نقراه باذن الله ونجاوبكم وحده بوحده. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم, vos parents surtout. On se retrouve très bientôt. Salam.